अब मैं तिलावत कुरान मजीद के लिए दावत देता हूँ मोहतरम जनाब कारी वसीम अज़ीज़ साहब को, जो कि शागिर्द ख़ास हैं मोहतरम जनाब कारी अब्दुल सलाम अज़ीज़ साहब के। कारी वसीम अज़ीज़ साहब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا
فنعم أجر العاملين فنعم أجر العاملين فنعم وقيل الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم
للمتقين مفازا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم
المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم صدق الله